ترى يطفرن. من هاي الصفحة، ايش بيك؟ من هاي الصفحة ومد ايده. وخر بابي. وخر وخر عنه، وخر. هذا خصنص لعيون ابراهيم ملك الاصلع. لا تجيس، لا تجيس طبعا. وخر وخر، هدي هدي. هذا الاصلع من عيونك ابراهيم، هذا لعيونك خالي. وهذا الاصلم الثاني لعيونك محسن التاغي. اوه هذا لعيونك، لاني سقطا باسمك محسن التاغي. عمي هذا المشرول لعيون اهل الناحية اللي ضموهن، وقعن اثنين وضموهن. طير ما يسوى ترى. دلع دلع. هذا اهل الناحية تعرفونه مو؟ تعرفونه هذا؟ هذا اخوه موجود انضم بالناحيه. قالوا بعناه وما ادري شنو، ترى ما يسوى كله طير 2000 دينار. هذا اخوه. لانه باسم الناحية.